ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الكلام ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش ده معرض ملابس؟ بتعمل ايه بس انت؟ مش ده معرض ملابس؟ بتعمل ايه؟ مش ده معرض ملابس؟ سيب بس التليفون. ايوه يا جماعه ركزوا معايا كده. فاكرين الناس اللي جوه دول؟ عملوا مبادره تاني اسمها كتف في كتف. المبادره دي لاخواتنا المتعففين واهالينا اللي محتاجين ومش بيعرفوا يشتروا ملابس. فاحنا عندنا هنا كميه ملابس ما شاء الله ببلاش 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 مجانيه لكل محتاج. بس احنا بقى ننكشهم واقول لهم بيبيعوا الملابس دي بكام ونشوف رد فعلهم بيبقى عامل ازاي. خلاص يلا بينا اهو ان شاء الله. شايفين المكان عامل ازاي؟ تعالى بقى ايه استفزها. بقولك ايه، هتبيعي بقى الكلام ده بكام؟ انت في ايه؟ ثانية واحدة ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الكلام ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مش ده معرض ملابس؟ بتعمل ايه بس انت؟ مش ده معرض ملابس؟ بتعمل ايه؟ مش ده معرض ملابس؟ سيب بس التليفون. ايوه بس كده. يا صاحبي ثانية واحدة تعالى كده. ماشي، انت بتعمل ايه يعني؟ ثانية واحدة. ثانية ودقايق وريني ايه وبعدين ايه ده بقى؟ انت بتصور ايه؟ هقول لك، انا بقول للناس ان ده معرض ملابس مجاني فكنت بستفزها بشوف رد فعلها عامل ازاي. طب ما هو ده مجاني، انت داخل تقول لها بتبيعي ايه وبتشتري ايه والشغل ده. انا كنت بشوفها يمكن بتاخد فلوس من ورا الكلام ده ولا لا. لا يا حبيبي احنا ما بناخدش فلوس بجد انت عايز فلوس خد فلوس وامشي. عالمي محترم. طيب جماعة اقسم بالله اي قطعة هنا ببلاش. اي حد محتاج من اخواتنا واهلنا الناس المحترمة، الناس كلها شغالة هي وبتتعب قسما بالله. اي حاجة هنا ببلاش. كله مجانا ان شاء الله. كل حاجه مجانا، كل حاجه مجانا وبلاش. في كتفك ظهر ما يملش. جامد عالمي. شوشو مسا صديقي الصدوق. احنا عايزين نروح. فاهمني، كنت فهمتني قبل ما تخش بدل ما تخلينا نعمل كده. ماشي انت اخويا انت البيج بوس بتاع الليله دي. احنا كلنا في خدمة الناس. طيب كلنا بنخدم اهالينا. طيب اديني ميعاد المكان يتفتح فيه ويبقى جاهز لاستقبال وجاهز ان لاستقبال شاء الله الناس رب العالمين. احنا ناويين ربنا يمنع الموانع يوم الجمعه ان شاء الله 12/6 ان شاء الله. يا جماعه من يوم إن شاء الجمعه الله 12/6 لحد نفاذ الكميه. يعني هنفضل فاتحين دايما. وعندنا حاجات هنا قسما بالله كواليتي عالي جدا ما شاء الله. كواليتي يعني مش جايبين حاجات من الشارع. الناس بتتعب وبتشقى وبيروحوا اخر الدنيا عشان خاطر يجيبوا حاجات كويسه. يعني شايفين الحاجات عامله ازاي ما شاء الله. تكمله الحاجات اللي مع استاذ عزه اهي. في حاجات جديده جايه كلها بص ما شاء الله. يعني كل حاجه ببلاش. عاملين هنا كل حاجه ببلاش. استاذ نعمه خلي بالك البتاع اللي انت حدفتني بيها عورتني في رجلي. فساتين الافراح السواريهات دي بتطلع استعاره. حد عنده فرح وده فرحها فرح اختها فرح حلو دخله اي حاجه بتيجي تستعير الفستان فاهمني بجزمته بطرحته بكل حاجه تخلص فرحها وبعديها تجيب. يعني لاخواتنا البنات يا جماعه اي بنوته مش معاها فلوس تروح تأجر فستان تمام. عندنا هنا فساتين سواريه بالاحذيه بتاعتها بالطرحه بالاكسسوار بكل مستلزماتها ما شاء الله. يعني هنا وفي عندنا زفاف كمان. عندنا فساتين زفاف ما شاء الله ما شاء الله. دي كده حاجه بسيطه لسه في حاجات تانية جايه. صغير قوي. احنا عندنا كتير جدا. الخير عندنا ما بيخلصش الحمد لله. يا جماعه الناس دي كلها قسما بالله جايين في الخير فقط لا غير. بيعملوا كل ده عشان خاطر الناس اللي محتاجه. احنا كمان عندنا مفروشات للعرايس. فين؟ موجود. هنحط كمان مفروشات للعرايس. طيب اطقم سرير تجهيز للعرايس جوه سرير وكذا كده. دي مبدئيا كده لسه بادئين فيها الموضوع ما شاء الله عندنا ما شاء انتريه الله. وعندنا سرير وفي لسه الخير جاي كمان. طيب انا عايز العنوان بالظبط فين عشان الناس تبقى عارفه المكان. عنوان ميدان النعام القديم قدام اولاد رجب او كافي الواحد. رقم تليفون 011 45 34 70 82. ولو ما حدش رد ابعتوا رساله على الواتساب ونرد عليكم على طول. يا جماعه ما شاء الله الحاجات يعني جميله كواليتي عالي. احنا عايزين نوري الناس الشغل عامل ازاي. تعالى اوريك هنا بقى. هي مش عشان خاطر الحاجه ببلاش فان احنا هنجيب لكم حاجات وحشه. لا قسما بالله الحاجات جميله. طرحه ايه. احنا مقسمين كل حاجه. كل فرايتي ليه مكانه.
انت ما بتوجعش قلبك. اه، طب استني اخد الصور و عايزه